хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. الشرطة بتركز على موضوع البحث عن المهربين والقتل الشاكين فيهم. جلاديش بيصير شغله الشاغل إنه يلاقي فيودور. أكسانا فاتت بغيبوبة وما عم تفيق بعد الولادة. رومان وكلاديفيا أكلوا هم وين بدهم يروحوا بابنها. نيل ومحمد بيقرروا يبيعوا فيودور لتجار العبيد. أولغا بتطلب من بوغدان يوصلها لمقر إقامة السفير التركي وهو بيوافق فوراً. غولي خان بيكشف ماريسا بتوعده انه تتزوجه بشرط انه يصير هو السلطان. وهيك بقى بكرة رح نسافر على تركيا مو؟ بعتقد خلاص كل الأمور ماشية تمام. ضل علينا انه نعمل كذا تفصيل وفي لسه شغلة. ايه هالشغلة مو منيحة. شو؟ المصاري. ما معنا كتير مصاري أنا وياك. غير أجار الطريق لسه في مصاريف تانية، مثل يعني هدايا للناس المهمة، عزايم لبعض الأشخاص. أنت كون مطمن، بيتأمنوا عن طريق واحد تركي. حلو هالحكي. وهاد كيف لقيته؟ هاد احكي لي يلا. هذا الزلمة فيني أطلب منه شو ما بدي. كمان حلو. من وين رح يدبر؟ لا تاكل هم، بيدبرون. شو يعني صاحبك هاد حرامي؟ وشو بتفرق معك؟ مو أنت قلت لازمنا مصاري؟ وأنا بقدر دبرهم. لازم تتخلص منه فوراً قبل ما يعملنا أي مشاكل. طيب ليش؟ هو شخص طيب ووفي. لأنه ببساطة ممكن يورطك بمشاكل. لسه ناقصك مصايب أنت؟ شو يعني هالحكي؟ شو يعني هالحكي؟ معناته بدل ما تروح تستلم عرش تركيا أنت رح تروح على السجن. وبعتقد هاد مو مخططك، ولا أنا غلطان؟ تفضل فهمني. تفضل فوت. شو بدك؟ اجا لهون الضابط فيشنيفسكي وعم يطلب انه يفوت. شو بعمل؟ عم تقول بده يفوت؟ معناتها رح يدخل بكل الأحوال، مو مشكلة، خليه يفوت. ليش عملت هيك؟ كان لازم تقلعه. شو أنت بدك تفضحنا؟ أكيد هو جاي وراي، أنا بعرفه. طيب خلص أنت روق وروح استنى بغرفة تانية. يلا يلا بسرعة. تفضل ادخل. أوه تفضل تفضل، نورتني. مرحبا، الضابط باغدان كوزميتش. شرفت بمعرفتك، أهلا وسهلا فيك. أنا بيترو، مستشار السفير التركي. تفضل فوت وارتاح. تفضل، أهلا وسهلا فيك، تفضل. بتشكر حضرتك. اجوا وقالوا لي جاي لعنا شخص عسكري وعم بيخانق البواب لحتى يدخله، بينما حضرتك أنت كتير لطيف. أنا شخص عسكري، مالي لطيف أبداً. ايه مو مشكلة، فهمت شو قصد حضرتك. أنا شو بقدر فيدك؟ أنا جاي لعند شخص هون. تمام. أولغا سيفيليفنا. أنا بعرف إنه هون. أولغا. ايه هو منيح إنك أجيت. أعذرني، الأمر بيتعلق بعملك ولا بشي تاني؟ أنا هون لأني عم حقق بقضية. وهالقضية بتخصنا شي؟ ما لها علاقة بمقركم سيد بيترو.
القضية بضاعة حرس الحدود، والست أولغا كانت موجودة هنيك، لهيك بدي شوفها. ايه طبعا، تفضل لوصلك لعندها. لا ما تعذب حالك، قلي بس وين بلاقيها. يا ابني تعال، روح مع السيد ووصله لعند أولغا بسرعة. بتشكر حضرتك. أولغا سيفيليفنا، اوه سيد بغداد، شو عم تعمل عنا؟ أمور أمنية، بس أنا هون لشغلة تانية. سؤال شخصي بتسمحي لي؟ شو هالسؤال؟ ست أولغا، أنت ليش هون؟ ممكن تقلي لي؟ لأنه مو أي ست بتقدر تفوت وتطلع بسهولة هيك على مقر سفارة دولة غريبة. ايه معك حق بصراحة، عندي امتيازات، ومصطفى بيك مرحب بوجودي بالسفارة. بجوز بعد فترة قصيرة رح أترك هالمكان. عن جد بدك تروحي؟ ايه، على تركيا. رايحة على تركيا؟ صار عندي هنيك شغلة مهمة كتير. خسارة، هالحكي ضايقني. كنت مفكر رح يكون عنا لسه وقت تاني لأحاديث مهمة. هو الصراحة سفري ما بقدر أجله، بس هلأ ما عندي شي أبداً، وإذا بتحب منقدر نحكي عن المواضيع اللي بتهمك. اعذريني أولغا سيفيليفنا، أنا رح أجل كل أسئلتي لوقت تاني. طيب اسمحي لي أسألك، إمتى موعد سفرك؟ أنا هلأ ما بعرف، بس هالشي بيعتمد على الظروف كيف رح تمشي. بتمنى لك التوفيق. يلا امشي امشي. قولي خان، انت هون؟ اهلين ابي. اخيرا شفتك مبسوط، بس مو مبسوط بشوفتي، وحتى ما عم تخبي هالشي. شو عم تقول؟ احترامي لإلك ما بيتغير. خير، كأنك جاي تعطيني نصايح. عم بسمعك باهتمام. انا مسافر على روسيا، ورح يكون احسن اذا بتروح معي. يعني هيك قررت؟ ابني، انت لساتك الوريث الاول للعرش. رح يكون في صراع على العرش، وممكن يصير شي ما رح يتصلح ابدا. يعني قررت تنسحب؟ مثل ما بدك فيك تعتبر هيك، بس الواقع بيقول غير هيك. بيقول إنه قوتنا أنا وإنت وإمكانياتي ما بتكفينا، ما بيكفونا لنوقف ضد السلطان ويلي حواليه. رح تسافر معي؟ لا، أنا بعتذر. قولي خان، بدك تشرح لي شو اللي ماسكك بهالمكان؟ شو اللي رابطك هون؟ أنا عم اقترح نسافر من شاننا، نعيش فترة منيحة بس مو بتركيا، لحتى يتغير هالوضع الخطير ويصير فينا نرجع لهون من غير وجود أي خطر على حياتنا. معقول أنت ناوي أصلاً إنك تسفرني؟ لحتى ما يضل حدا ينافس هذا اللقيط؟ تعرف شو هي العلامات يلي بتدل على ضعف الإنسان؟ بإنه يصير يتهم كل اللي حواليه بفشله، كل الناس، وما بيحمل حاله سبب هالفشل. وأنا عم اتهمك بشو؟ بشو؟ ما أنت يلي ساهمت بظهور هذا اللي اسمه أخي. أنت ناوي تبقى هون؟
جاوبتك. بهالحالة يا قولي خان أنا رح سافر لحالي. من هي اللحظة أنت رح تكون المسؤول، فهمت؟ جهزوا لي العرباية، أنا هلأ مسافر. العرباية جاهزة من زمان. يسلموا. لكان خليهم يلحقوني بغراضي على المينا. مصطفى بيك في إلك رسالة. هاتوا بعدين بقراها. منيح لقيتك فوراً، خلينا نمشي. شو هالحكي هاد لوين؟ شو شايفني لحتى اروح معك؟ انقلع من وشي، ما بدي اروح. انت حتى ما سألتيني لوين. ناوي اني اخذك على الجنة ورح تشوفي حياة بعمرك ما شفتيها. أوسيب، شو ما حكيت لي ما رح صدقك. أنا مبسوطة بعيشتي هون وما بدي روح على هي الجنة تبعك. عايشة بالضيعة وعندي حياتي، ما رح روح لمحل. رح اخذك على تركيا، اموري هلا صارت جاهزة. انا رح اصير السلطان التركي. خلينا نروح، حصاني رابطه ورا. أنا قلت لك ما رح روح على محل. لك شو عم تعمل؟ بعد عني. ما بدك تروحي، باخذك بالقوة. إذا بصرخ عليك كل الضيعة بتلتم هلا. ما بيلحق، بحطك على السرج وما بخلي حدا يوصل لك، واذا ما رحتي بارادتك رح تروحي غصب عنك. أوسيب اتركني. ليكو بيتي قريب. يا حقير. ليكو على ايدك اليسار. كثير حلو البيت. بسيطة بسيطة. ايه أنا بنيته على برجيك. ايدي. صدقيني رح تندمي. لا بيت على كيفك. هذا انت؟ مبسوط بشوفتك يا بيك. الحمد لله على السلامة. وين اختفيت؟ مو مهم، كان عندي شغل. طمني كل شي تمام؟ عم بدعي لك كل يوم. شكرا يا محمد. اسمع لأحكي لك شو عملنا، كتير رح تنبسط. من فترة عربايتين محملين حرير قطن وديباج على كيفك، اخذهم تاجر للبيع، بس للأسف ما لحق. نحن أخذناهن وبعنا بداله البضاعة. حلو، يعني لساتك عم تشتغل بالسرقة؟ لا صدقني ما عم بسرق من حدا منيح، أنا عم أسرق من هدول المهربين. دخيلك قد ما سرقتهم ما بيأثر عليهم. ما بتخاف يمسكوك ويحطوك في السجن؟ ولو خليهن أول شي يمسكوني. بلا ما تجر رجلي معك، لأنه أنا ما بحب أتورط. يا بيك، ملاحظ إني ما عم دخلك بشغلي بنوب؟ شغلتي طالع مصاري مزبوط، وشغلتك تستفيد من شغلي. ايه معك حق، هذا هو المطلوب. هلأ معك شي هون؟ يعني ايه ما بيخلى الأمر. مكانك! وقفوا! هروب يا بيك. لا حدا يتحرك! لا حدا يتحرك! وقفوا! اوعكم تلعبوا معنا. لا حدا يتحرك، هلا بنصفيكم بأرضكم. يلا امشي. وقف محلك. وين هربان؟ زار الحاو وامسكوه. يلا. ما شفت أوسيب؟ لا. ليش هو مو هون؟ أنا أمرتك تراقبه، هيك عم تتجاوزني. بتمنى تنفذ كل أوامري. بتمنى تسامحني.
أنا بصراحة ما انتبهت له. أنت دائما هيك، صب الشاي. أهلا وسهلا. سيد بيترو، أنت هون؟ إيه أنا هون. إذا بتتذكر حضرتك، أنا المسؤول عن الوساطة بالأمور التجارية بين دولتين عظيمتين. ايه كيف؟ أكيد تذكرت مكان خدمتك. طيب وأنت شو اللي جابك؟ سمعت إنه أولغا سافيليفنا هون. هذا الشيء مو معقول بالمرة. الكل هلأ صار بده أولغا، روح نادي لها. يعني إذا مو سر القصة، قلي شو بدك منها؟ ولا شيء، بس كنت بدي أسألها عن الزعيم سوتنيك. بتعرف إنه اختفى ما؟ إيه لكان، سمعت بهيك شيء. ممكن تكون حكت معه، أو ممكن هو قال قدامه شي موضوع. ضروري كتير نلاقيه. أهلين أولغا، في زيارة تانية لحضرتك كمان، ويمكن بتخص نفس الموضوع. في حدا اجى لهون غيري؟ الضابط الجديد باغدان. مفهوم. مرحبا أولغا سافيليفنا. فيودور سوتنيك، بتعرفي وين ممكن يكون؟ أنا سبق وحكيتها إنه راح لعند مرته، وغير هيك ما بعرف شيء. ممكن تكونوا حكيتوا مع بعض قبل ما يختفي؟ لا، أنا كنت بوقتها مريضة، لهيك ما حكينا أبدا. إذا بتسمح لي أنا بقدر أمشي؟ ايه طبعاً. بتشكرك. ما استفدنا شي من حكيها. بدنا ندور على شي غير هيك. بالمناسبة سيد بيترو، شو؟ تعرف إنه حرس الحدود عن جديد مسكوا شخصين؟ شو هالحكي هاد؟ ومين هدول؟ مهربين، كانوا عم يتقاسموا المصاري. واحد منهم كنا عم ندور عليه من فترة. هو تركي، وكان يشتغل بالسرقة هون، أما التاني هو واحد بعرفه من زمان. هالحكي كتير بيهمني. احكي لي تفاصيل أكثر عن الحادثة. القصة بتسلي شوي. وهو طفل كان حرامي، واخدوه على تركيا. بعدها هرب ودور على عيلته كتير هون. بعتقد فهمت عليك. بعرف منيح عن مين عم تحكي. لو سمحت لي يا حضرة الضابط، معلش اخدمني هالخدمة لو سمحت، وخلي هالشاب يطلع من السجن، وإذا بدك بكفلك إياه شخصياً. عم تطلب شغلات مستحيلة يا بيترو. كله بحقه، ما في شي ببلاش. أنا بتفهم دوافعك النبيلة. إيه؟ بس عندي مفتش من العاصمة. مين بيكون؟ أنت بتعرفه، فيشينيفسكي باغدان كوزميتش. عملنا كركبة كبيرة وما حدا سلم من إيده. تفضل. ممكن فوت؟ إيه أكيد. أولغا اسمعيني، أنت الوحيدة اللي بتقدري تنقذي الموقف، بس أنت. عن شو؟ ما فهمت. تسمحي لي أقعد؟ هي تفضل اقعد. مصيبة وقعت على راسنا. القصة إنه ابن مصطفى بيك هلأ عرفت إنه هو بالسجن. شو اللي صاير؟ ممكن افهم؟ ما قلت لك مصيبة وقعت على راسنا. هلأ قال لي الضابط إنه مسكوه على الحدود هو ورفيقه. أكيد في سوء تفاهم. بترجاكي تساعدينا، ما عنا أمل بغيرك. أنت اللي ممكن تطالعيه بأسرع وقت ممكن. شو المطلوب مني هلأ؟ اكتبي بس رسالة للشخص المناسب. ايه مفهوم، فوراً رح اكتبها. ماشي، فوراً. وقف! هاي اجرتك، شكراً. لعند أولغا سيفيليفنا. أيوة سيد باغدان، جيت بسرعة، نورتني. تفضل ارتاح. بتشكر حضرتك. أولغا سيفيليفنا،
أنا ما توقعت هيك شيء أبداً. ما فهمت شو اللي ما توقعته؟ إنه قلبك يدق مثلي، ما توقعت أبداً يكون عندك نفس الإحساس. من دون ما نحكي، أنا المرة الماضية إجيت لحتى أعترف لك بمشاعري، بس ما تجرأت، وأنا اليوم وصلني مكتوبك. يمكن حضرتك فهمتني غلط. كيف يعني؟ أنت كتبتي لي أنا لازم شوفك ضروري، وهالرسالة وصلتني منك، وهذا اللي شجعني وخلاني إجي وشوفك. ولا مو هيك؟ بعتذر فهمتك غلط. أنا محرج من الموقف اللي انحطيت فيه، سامحيني عن إذنك. لا أنت سامحني على اللي صار. أنا آسفة، كان بدي منك شغلة مهمة. اليوم جابوا لكم على قسم الشرطة شاب قبضوا عليه الصبح اسمه أوسيب. قبضتوا عليه بالغلط. إذا قبضوا عليه معناتها في سبب لهالشي، لأنه الغلط أبداً مو وارد. لا اسمعني لو سمحت، هاد ابن شخصية مهمة وممكن يصير فيه مشكلة دولية، وأنت بس اللي بتقدر إنك تحلها. لا ما بقدر، اسمحي لي امشي. سيد باغدان، نعم. بترجاك في أمور كتيرة متعلقة بهالشي. أولغا سيفيليفنا، بعتقد فهمتي إني مشانك مستعد أعمل كتير شغلات، بس لما الموضوع بيتعلق بواجباتي. أنا ما عم أطلب إنك تخالف الواجب، أنت حقق ودقق بالتفاصيل، ورح تفهموا إنكم كتير غلطانين. هاي الأمور مستحيل نغلط فيها. أنا بس بدي العدالة، ما بدي شي تاني. بتمنى تفهميني. آسف كتير إني أخذت من وقتك. وأنا آسفة جداً إنه ما قدرنا نتفاهم. بدي أقول لك شيء، وبتمنى تجاوبيني بصراحة. بعد اعترافي إلك ممكن تبلشي شيء جديد؟ ما بدي إياك تزعل، بس أنا ناوية أسافر من هون وما بدي بلش شي جديد. هي الحقيقة. يا بيك، أعطيني الإقشاط. وليش؟ أعطيني. اربط لي إيدي. شو يلي ناوي عليه؟ اربط هلأ. اربط لي إياهم بالشباك. يلا. وهلأ بدي إياك تضربني. ضرب. بدك لا ترحمني. اضرب يلا. وطي صوتك، ساعدوني. لا تحكي ولا كلمة. لك اخرس، وطي صوتك. عم يقتلني. يصير هون؟ اتركه يلا، اتركه. خذ منه المفاتيح. الحقني. يلا. بدنا عرباية يا عربجي. نقلع بسرعة يا بيك، بسرعة. استنى. روح.
مصطفى، ما توقعت إني أكتب لك بعد كل هذا العمر، بس صارت شغلة. عرفت إنه ابنك ممكن يكون الوريث التركي بعد السلطان. في ناس عرفت إنه كان في عنا طفل وبدهم يستغلوا هالموضوع ويستغلوا اسمك بالمشاكل. كل هالسنين كنت عم بعتبر طفلي ميت، بس هلأ شكيت إنه عايش. لهيك بترجاك لاقي ابننا حتى ما يقدر حدا يستغله ويستغل اسمك. كون إله أب منيح إذا هو لسه عايش، وإذا ميت حاول تتأكد حتى نعرف كيف نتعامل مع الإشاعات. الراهبة منيفة، واللي كنت فيرا. مصطفى بيك، سامحني لأني ما قدرت أطلع وأستقبلك. ما توقعت ترجع لهون بهي السرعة. بسيطة، ما تاكل هم. ايه صحيح أولغا اجت لهون؟ ايه طبعا اجت لعنا، هي نايمة هلأ بس بقدر فيقها. لا ما في داعي لهالشي. أنا أساساً جاي لحتى استشيرك ولنحكي سوا. تفضل عود. متشكرك. بيترو، بقدر أوثق فيك؟ طبعاً أكيد. الموضوع إنه قصتي مع ابني الغير شرعي صارت معروفة للكل وما عادت مخبية على حدا. وقبل ما اجي لهون وصلتني رسالة عم تنبهني إنه ممكن يكون في استغلال لاسمي ولابني وفي خدعة بالقصة. ايوه، ويمكن يجي واحد مدعي مكان ابني الحقيقي ويقول إنه هو ابني ويستغل الوضع. أنت فهمان إنه الموضوع مو بس ابني، الموضوع بخص الوريث، يعني بخص كل الموجودين هون. بتمنى تعذرني بس هي الرسالة اللي عم تحكي عنها؟ ايه هي. واعذرني مرة تانية، بقدر أتطفل بس لحتى نطمن. من مين بتكون؟ يعني أنا قصدت إنك واثق تماماً بالشخص اللي كاتب هالرسالة؟ ايه طبعاً كتير واثق. بيترو، بتعرف عم تتلخبط الأفكار تماماً، يعني مثل كأنه ما عم أفهم شو يلي عم يصير. يعني بلكي كان بهالخدعة مو بس أنا المتورط، وبلكي هنيك بالقصر عم بيصير نفس الشيء، وبلكي كان في مجموعة كبيرة من الناس مشتركة بهالخدعة كمان. مصطفى بيك، آسف إني عم قاطعك كل شوي، بس أنت متوتر. خليني أجيب لك مي لتشرب. ايه طبعاً، يا ريت، بتشكرك. يلا لحظة. ما فينا نستثني هالشي، وكان كل شيء أسهل بكتير لو ما السلطان غير علاقته معي فجأة بدون سابق إنذار. لو هالشي ما صار كنت عرفت شو بدي ساوي ومن وين بدي بلش. هذا هو سبب حيرتي يا بيترو. تفضل يا بيت. بتشكرك. شو رأيك؟ أنت مرهق وتعبان شوي. تفضل اشرب مي، وهلأ فوراً بوصلك لترتاح. صحة، هات الكاسة عنك. شوفي. لا ما في شي، بس أنا حاسس حالي إلي فترة مكركب شوي. يعني حاسس إنه في وهن بجسمي. منيفة، فيارجكا. مصطفى بيك.
مصطفى بيك، منيح إنك رجعت اليوم. مبسوطة بإني شفتك كتير. لو تعرف شو عندي قصص لأحكي لك إياها. أنا كنت بدي أقول لك مصطفى بيك، حضرتك نايم؟ مصطفى بيك، عم تسمعني؟ يا إلهي، حدا يساعدني، حدا يجي يساعدني، ردوا علي، ما في حدا هون؟ بيترو، انت هون؟ واخيرا ليش هيك طولت؟ شغلة ضرورية. اجت الشرطة لعنا امبارح على السفارة. أكيد ما رح يفكروا يدوروا عليك بهالمكتب، أنت عندي بأمان. لا تتوتر بنوب. يعني رح اضل قاعد هون كتير؟ امتى بدنا نسافر على تركيا؟ ما بعرف. انت وعدتني انه اليوم رح نسافر. لعلمك الوضع تغير شوي، ويمكن رح نضطر نبقى هون لفترة تانية. طيب لشو؟ ببساطة شديدة لأنه حضرة البابا كان رح يخرب لنا مخططاتنا. الراهبة اللي شفناها من فترة واللي انت شفقت عليها دغري بعتت له رسالة لأبوك قالت له فيها إنه في واحد إجا لعندي ادعى إنه ابني ورح يستخدم هذا الشيء ليستغل منصبك ويبتزك. يعني هي على أساس عرفتني؟ مزبوط، على أساس عملت حالها عرفتك وقتها، بس بالواقع ما صدقت شيء من اللي حكيته. للأسف ما عنا وقت نوصل لعندها، بس بعرف كيف حاسبها. ست أولغا، أنت لقيتيه هيك؟ ما بنعرف إذا السفير لحاله مات ولا ليكون حدا ساعده. ما عجبتني هالكاسة اللي قدامه. في مين قتله؟ كل شي وارد. أنا بعتذر منكم، بس شو عم يصير هون؟ شو ابو مصطفى بيك نايم يعني؟ لا، هو مو نايم. بدكن تقولوا إنه هو؟ أيوة. أوه، مو معقول. شو هالخسارة هي؟ وبشكل مفاجئ. ميخائيل إيفانوفيتش؟ طيب شو يلي صار؟ لهلأ لسه ما منعرف، بس يا سادة أنا للأسف مضطر أطلب من حضراتكم ما تغادروا المدينة هالفترة. لازم نحدد الأسباب الحقيقية لوفاة السفير مصطفى بيك. إيه طبعاً، إذا هيك فكلنا رح نبقى. ست أولغا لحظة، وأنت ميخائيل بعد جيب دكتور لهون. ايه رح ابعت واحد. سيد بيترو، زلمتك ورفيقه هربوا من السجن امبارح المساء. في جنيفسكي جن جنون، وإذا بيعرف إنك كنت عم تسأل عنهم وقتها ما رح يفرق معه الصفة الدبلوماسية تبع حضرتك، وبيقلب السفارة فوقاني تحتاني. أنت ما تقلق، ما رح يقلب شي. روح جيب الدكتور أحسن لك. أنا بعرف أعمل واجباتي. ست أولغا، أنا بتمنى إنه ما تزعلي مني، بس مضطر أطلبه من الكل ما يغادر. أنت شاهدة على الجريمة، بس نخلص وتتوضح حيثياتها، ساعتها أكيد بتقدري تروحي لوين ما بدك. ايه طبعاً، مو مشكلة، أنا فهماني. هاد واجبك وهاد شغلك. بتشكرك. طيب حضرتك لساتك مصرة إنك تسافري ولا ممكن تبقي؟ سيد باغدان، مصطفى بيك قدم لي كتير، ومشان هيك أنا لازم أقوم بواجبه. ايه أكيد، بتمنى تبقي. تفضل يا دكتور. أهلين وسهلين دكتور.
الظاهر إنه في حدا هذا اليوم مو سعيد له. صار هالشي فجأة، موته كانت غريبة. بعد إذنك. كان ما في شي أبداً، بس رح نشوف. بتعرف كل القصة إنه في مجال ما تتدخل؟ ماشي، اعذروني. سيد باغدان، شو سبب كل هالمشاعر وكل هالاهتمام؟ أنت ما بتعرفني أبداً. ايه معك حق تتساءلي، كلامك صحيح، بس حاسس حالي بعرفك من زمان كتير. ما رح تصدقي إنه أنا جنبك بحس حالي شخص تاني تماماً. أنا ما بعرف شو بدي جاوبك حتى. ما تجاوبيني أي شيء، بس بتعرفي شو؟ رح أقلك هالكلمتين. إذا بتقبلي تحبيني أنا مستعد أعمل أي شيء كرمالك. لهي الدرجة؟ إيه لهي الدرجة. صدقيني يا أولغا سيفيليفنا، أنا كرمالك حتى مستعد أترك الخدمة وروح وراكي لآخر نقطة بالعالم. سيد باغدان، بس للأسف أنا لازم أنهي شغلة ضرورية هلأ. شو هي؟ لا القاتل. ومين ممكن يكون قتله لمصطفى؟ زعيم حرس الحدود سوتنيك. شو؟ ما عم صدق. اهدي شو شوي. هاللي عم يصير؟ شو صار لك؟ فيودور ما دكتور، بيعملها. ممكن تجي أولغا تعبت يلا فجأة. شاي. أنت حاسة بأي دوخة؟ لا أنا بس يعني توترت شوي وهلأ بهدى. اسمحوا لي، أنا حابة أكون لحالي. أنا بدي أروح. أنت متأكدة إنك بتقدري تمشي؟ إيه. بتحبي وصلك؟ لا ما في داعي، بروح لحالي. لحظة دكتور، بدي أحكي معك بشغلة ضرورية. نعم. مثل مالي شايف، الصورة واضحة بالنسبة لي. السيد السفير متعرض للتسمم. كيف؟ هالشي مستحيل. الواضح إنه مات بسبب كمية كبيرة من السم بجسمه، والدليل على هاد لون مقلة العين. بدك تأكد بعينك. لا عافيني يا دكتور. معناتها أنت متأكد يا دكتور إنه مسممين السفير؟ أنا رح أكتب لك استنتاج على التقرير. استنى، إمتى ومين اللي عمل هالشي؟ أغلب الظن هو من زمان كتير أعطوه السم وعلى دفعات صغيرة. شو هالخبز اللي عم يفكروا فيه؟ الأتراك يا سادة، أكيد هنن يلي سمموه. بس السفير اليوم وصل من تركيا، وهالشي بخلينا نشك إنه معناتها هنيك سمموه، وهذا معناه لازم نسلم القضية للجهة التركية وهن خليهم يحققوا بالقضية. مع الأسف حسب القوانين الإسلامية ما فينا نشرح الجثة. إيه سمعت هالشي. لو كان روسي أنا كنت رح أطلب التشريح بدون شك. إيه هلأ شو؟ أنا رح أخبر قرايبينه أو الخدم هون ليهتموا بالجثة. بس بعتقد عندهم بيدفنوا الجثة بنفس اليوم، صح دكتور؟ قبل غروب الشمس. بالإذن منكم. رح أوصلك على الباب. دكتور؟ مشيت الأمور تمام، بس أنت كنت خايف. يسلموا إيديك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد الله الصمد. شو غريبة هالدنيا. مصطفى بيك كان بده يدفنوه بهالمكان بالذات. قاسية الدنيا وغريبة، وغريبة كتير.
وابعثه ربنا مقاما محمودا الذي وعدته. آمين. إنك لا تخلف. هو كان بيتمنى لما يموت إنه ياخدوه يدفنوه ببلده، وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا، مع إنه في كتير شغلات بتربطه بهي الأرض. وبارك على سيدنا مبين هيك. وآل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا. عفواً ست أولغا، هالشي مو مسموح. في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اعذروني ما كنت بعرف. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. صدق الله العظيم. زليخة، أخيراً قدرت شوف هالوش. شبك شو في؟ أنا ولدت صبي وهن أخذوه مني، عم بيقولوا إنها بنت، بس أنا بعرف أنا جبت صبي، ابني حيكون وريث سلطان العالم. أكيد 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 هذا صبي أنا بعرف، ونحن رح نلاقي ابنك. أكيد حتلاقيه. أنا بوعدك. شكراً إنك وصلتني. ولا يهمك، أنا ما عملت شي مستاهل. أنا ما عم صدق عيوني. أكسانا، أنتي قالوا لنا إنك توفيتي، أنتي منيحة؟ أنا عايشة. قولي لي وينه ابني؟ ابني راموشكا راح وأخذ ابنك معه. لوين أخده؟ على تركيا.